بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين.